اللي بيرقص عاشر حين غازي بيحشش عقبره. يلا صباح الخير يا شباب. طبعا يا شباب طلع عليكم من مدينة الحديدة، من عروس البحر الأحمر، أنا والأخ الرائع محمد. طبعا احنا بنعمل لكم الآن لفة على شوارع الحديدة لتشاهدوا جمال هذه المدينة الرائعة، وبعدين نرجع لكم البحر. خط كيلو 16. والمكان اللي نحضر بيها نبصم فيها ونعرف سكنات والله هنا. كيف البث واضح يا شباب؟ المحترم احترمه واللي يغلط اشرب دمه. هلا بالبط واللي ما نصدقني على سو جالس لي بكل سكريم. حر هو من الصغيرة المهم وشالي يلا شيبة اشرب وسكيت بكاسي اتعب ويثقل راسي. اشرب وسكيت الآن محمد الزناقات كامي درجة ولا ينزل وسط الحر والحنابة ينزل يحرق وانا اخذ مكان وسط السيارة. احمد اليماني قوة منورين. نورك السابق نورك السابق احمد. يا اخي ذا وياسر احنا صورتك والله مش غريبة علي، انت من مخناوس. والله ان صورتك خلينا نصدم. شوفوا لنا قاد شامي الان ننزل ندي الغاز. الان يدوى خليفة يجنب بالسيارة ونزلنا ندي غاز. عيوني يا انا جالس هنفتن يوم وطفيت السيارة. يو الحما يو الحما يا لطيف. صح صح واجبنا علينا احنا والولاد هذا. من عنده خبر يا شباب بالقات بالحديدة. طبعا محمد جالس حولي شامي رداعي ماوية خليفة البثيت خطوة. من هذا أحمد اليماني. يا مرحبا فيك أكرم مقبول، حيا وقوة وارحبوا يا شباب. طبعا مثل الآن بطيء وإحنا بننزل الآن ناخذ ناقات نرجع نتواصل إحنا وياكم إن شاء الله ولنا